محمد وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. كان كلامنا في الدليل الخامس على القول بالأعم، وهو الاستدلال عليه بفرع فقهي، وهو ما لو نذر ألا يصلي في الأماكن المكروهة للصلاة، كما لو نذر ألا يصلي في الحمام، فيأتي حينئذ الاستدلال. نقول لو كان المراد من النذر هنا هو الصلاة الصحيحة للزم من ذلك لازمان باطلان. اللازم الأول ألا يكون الناذر حانثا إذا صلى في الحمام، لأنه نذر أن لا يصلي صلاة صحيحة، وصلاته بعد تحقق النذر صلاته في الحمام تكون صلاة فاسدة، فهو لم يخالف النذر لأن النذر تعلق بالصلاة الصحيحة، وما أتى به هو صلاة فاسدة. وهذا خلاف الإجماع، إذ أن الإجماع قائم على تحقق الحنث بمجرد صلاته في الحمام. اللازم الثاني يلزم من وجود الصحة عدمها، أي أن النذر متى يتحقق؟ إذا افترضنا الصلاة صحيحة. إذا كان النذر قد تعلق بالصلاة الصحيحة فكيف يكون المكلف حانثا؟ متى يكون حانثا الناذر؟ إذا صلى صلاة صحيحة. فإذا صلى صلاة صحيحة فهو حانث لأنه نذر أن لا يصلي صلاة صحيحة. إذن كونه حانثا يتوقف على تحقق الصلاة الصحيحة. وبمجرد تحقق عنوان كونه حانثا فالصلاة ستكون فاسدة لأنها محرم، فيلزم من افتراض كون الصلاة صحيحة يلزم فسادها، لأننا إذا افترضنا الصلاة صحيحة معناه تحقق الحنث، وإذا تحقق الحنث يعني تحقق الفساد، فكيف تكون الصلاة صحيحة ثم نحكم بفسادها؟ هي إما صحيحة وإما فاسدة. بعبارة أخرى لبيان هذا اللازم الثاني، متى تكون صلاة الناذر في الحمام فاسدة؟ متى تكون فاسدة؟ إذا كان حانثا بنذره، لأنه لو لم يكن حانثا بنذره فصلاته ليست فاسدة. إذن كون صلاته فاسدة فرع كونه حانثا. سؤال، متى يكون حانثا؟ إذا كانت صلاته صحيحة لأنه نذر أن لا يصلي صلاة صحيحة، فايش راح تصير النتيجة؟ فساد صلاته متفرع على كونه حانثا، وكونه حانثا متفرع على كون صلاته صحيحة، والنتيجة كون صلاته فاسدة متفرع على كون صلاته صحيحة، فيلزم من فرض صحة الصلاة فسادها، وهذا مستحيل. كيف تترتب فساد الصلاة على صحة الصلاة؟ هذا مستحيل. هذا بيناه في الدرس السابق. إذن
لا بد أن نقول بأن النذر تعلق بالصلاة الأعم وليس بالصلاة الصحيحة. الجواب قلنا الشيخ الآخون قدس سره يجيب بجوابين. الجواب الأول تقدم في الدرس السابق حيث قلنا لو صح ما قلتموه في الدليل الخامس سيترتب عليه أن النذر لا يتعلق بالصحيح، وإنما النذر يتعلق بالأعم، وهذا حكم فقهي في صحة تعلق النذر وعدم صحة النذر، بينما كلامنا في الوضع هل الكلمة موضوعة للصحيح أو موضوعة للأعم، وذاك مطلب وهذا مطلب آخر. ذاك بحث فقهي، النذر يتعلق بالصلاة الصحيحة أو يتعلق بالصلاة الأعم. تعلق النذر كحكم فقهي هذا أجنبي عن محل كلامنا، وهو أن الصلاة موضوعة للصحيح أو موضوعة للأعم. هذا الجواب الأول الذي تقدم في الدرس السابق. الجواب الثاني نقول يمكننا أن نلتزم بأن النذر هنا تعلق بالصلاة الصحيحة، ولكنه مع ذلك لا يلزم كلا المحذورين المذكورين في الدليل الخامس، لا يرد علينا لا المحذور الأول ولا المحذور الثاني. بيان ذلك نقول الصحة على نوعين: الصحة الفعلية والصحة الشأنية اللولائية. يعني تارة نشير إلى هذه الصلاة نقول هذه الصلاة صحيحة فعلا، أي صحتها بالفعل أم بالقوة؟ بالفعل. وتارة حينما نقول هذه الصلاة صحيحة أي صلاة صحيحة بالقوة، صلاة صحيحة لولائية، أي لولا هذا لكانت الصلاة صحيحة. ومرادنا من تعلق النذر بالصلاة الصحيحة المراد هو الصلاة الصحيحة بالقوة، أو عبر عنها الصحة اللولائية، بمعنى أن الصلاة في الحمام لولا تعلق النذر بها لكانت صحيحة. فالصلاة في الحمام التي تعلق بها النذر نقدر نشير لها شو نقول؟ هذه الصلاة لولا النذر لكانت صحيحة. فالنذر يتعلق بالصلاة الصحيحة لولا النذر، وإن كانت فاسدة بعد النذر. إذن نقول النذر تعلق بترك الصلاة في الحمام الموصوفة
بالصحة اللولائية، أي لو تركت وحالها لكانت صحيحة لكنها قليلة الثواب، لولا النذر لكانت صحيحة، وإن كانت بسبب النذر صارت فاسدة. وبهذا البيان لا يرد علينا كلا الإشكالين، لا اللازم الأول ولا اللازم الثاني. توضيح ذلك: أما اللازم الثاني الذي كان يقول يلزم من فرض وجود الصحيح عدمه، أي فساد، أي وجود الفاسد، يلزم من وجوده عدمه، يعني يلزم من وجود الصحيح انتفاء الصحيح كما شرحنا ذلك. نقول هذا الإشكال ليس واردا، لأننا فسرنا الصحيح بالصحيح اللولائي، وهذه الصحة اللولائية موجودة بعد النذر، بعد تحقق النذر وحكمنا بفساد الصلاة نستطيع أن نشير إلى هذه الصلاة الفاسدة. ماذا نقول عنها؟ هي صحيحة لولا النذر. فلا يلزم من فرض صحتها وفسادها، لا يلزم اجتماع النقيضين أو الضدين حتى يكون مستحيلا. المستحيل ما هو المستحيل؟ اجتماع الصحة الفعلية والفساد الفعلي، يعني أن تكون الصلاة صحيحة فعلا وفاسدة فعلا، هذا مستحيل. أما اجتماع الصحة الشأنية بالقوة والفساد الفعلي، هذا مستحيل اجتماعهما أو ليس مستحيلا؟ ليس مستحيلا. نقول هذه الصلاة بعد تحقق النذر، هذه الصلاة فاسدة فعلا، ومع اتصافها بالفساد فعلا هي متصفة بالصحة اللولائية، يعني نشير إليها نقول هذه الصلاة الفاسدة فعلا هي صلاة صحيحة لولا النذر، وهذا لا استحالة فيه. إذا لا يلزم المحذور الثاني. أما المحذور الأول الذي كان يقول إذا تعلق النذر بالصلاة الصحيحة فيلزم أن يكون الناذر ليس حانثا حينما يصلي في الحمام، نقول هذا اللازم أيضا ليس واردا علينا، لأننا نقول نذره تعلق بالصلاة الصحيحة اللولائية، يعني قال لله علي نذر ألا أصلي صلاة صحيحة. يعني شنو صلاة صحيحة؟ يعني صلاة صحيحة في نفسها لولا النذر. إذا متعلق النذر ما هو؟ متعلق النذر هو الصحة اللولائية،
فإذا بعد النذر قام وصلى في الحمام ما أتى به وهو الصلاة في الحمام مصداق من مصاديق متعلق النذر أو ليس مصداقا؟ الجواب هو مصداق، لأن متعلق النذر ليس هو الصلاة الفعلية الصحيحة فعلا حتى يقال هذه الصلاة ليست صحيحة فعلا فلا يتحقق الحنث. لا، متعلق النذر هو الصحة اللولائية، وصلاته في الحمام متصفة بالصحة اللولائية، لولا النذر لكانت صحيحة. إذن خالف نذره أو لم يخالف نذره؟ خالف نذره. هو قال لا أصلي صلاة صحيحة متصفة بالصحة اللولائية، وقام وصلى صلاة متصفة بالصحة اللولائية، إذن خالف نذره فيكون حانثا. إذن الخلاصة جوابنا الثاني هو أن نفسر الصحة بالصحة اللولائية، وإذا فسرناها بالصحة اللولائية لا يرد علينا اللازم الثاني، لأن الصحة اللولائية يمكن أن تجتمع مع الفساد الفعلي، ولا يرد علينا اللازم الأول، لأنه بإتيانه بالصلاة في الحمام فهي متصفة بالصحة اللولائية، فيكون قد خالف نذره فيكون حانثا، ولذلك لا يكون مخالفا للإجماع. إذن هذا الدليل الخامس الذي ذكر ليس صحيحا. نعم إذا فسرنا الصحة بالصحة الفعلية، يعني شنو الصحة الفعلية؟ أي نذره تعلق بالصلاة الصحيحة فعلا، كأنه قال لله علي نذر ألا أصلي صلاة في الحمام متصفة بالصحة الفعلية. إذا كان المراد هو هاي الصحة الفعلية فالإشكال وارد أو ليس واردا؟ فالإشكال وارد، لأنه أولا لا يتحقق الحنث، نذر أن لا يصلي صلاة صحيحة فعلا ولكنه صلى صلاة فاسدة، والصلاة الفاسدة لا تسبب حنثه بالنذر، وهذا خلاف الإجماع إذ أجمعوا على كونه حانثا. وهكذا يلزم الإشكال الثاني، يعني يلزم من فرض وجود الصحة الحنث، وإذا فرضنا الحنث صارت فاسدة، فيلزم من وجود الصحة فسادها، وهذا مستحيل. إذن كلا الإشكالين يردان إذا فسرنا الصحة بالصحة الفعلية. أما إذا فسرنا الصحة بالصحة اللولائية فلا الإشكال الأول يرد ولا الإشكال الثاني. قاف. مع هذا الإشكال الثاني الرد الثاني على الدليل الخامس، مع أن الفساد من قبل النذر. يعني شنو من قبل النذر؟ يعني من جهة النذر، طبعا مو من قبل، من قبل يعني من جهة النذر. أن الفساد من قبل النذر لا ينافي صحة متعلق النذر. شو يريد يقول الشيخ؟
يا صح هنا يريد يقول الصحة اللولائية أن الفساد بسبب النذر لا ينافي كون الفعل صحيحا لولا النذر. أن الفساد من قبل النذر لا ينافي صحة متعلقه لولا النذر، إنما ينافي ماذا؟ الصحة الفعلية المتعلقة. متعلق النذر ما هو متعلق النذر؟ الصلاة في الحمام. الصلاة في الحمام هذا هو متعلق النذر. نقول فساد الصلاة في الحمام بسبب النذر لا يتنافى مع قولنا بأن الصلاة في الحمام صحيحة لولا النذر. هاي اكو تنافي بينات انه ماكو تنافي؟ ماكو تنافي، لأن الفساد من النذر هو الفساد الفعلي، والصحة للمتعلق هي الصحة اللولائية بالقوة، ولا تنافي ولا تضاد ولا تناقض بين الفساد الفعلي والصحة اللولائية التي هي بالقوة. لأن درستم بالمنطق أن التضاد متى يتحقق؟ إذا كان كلاهما بالفعل أو كان كلاهما بالقوة. أما الفساد هنا بالفعل والصحة بالقوة فلا تنافي. ولذلك لا يلزم اللازم الثاني ولا اللازم الأول، فلا يلزم من فرض وجودها وجود من الصحة عدمها، يعني عدم الصحة الذي هو اللازم الثاني الذي ذكرناه. لماذا لا يلزم من فرض وجودها عدمها؟ لا يلزم ذلك لأن الصحيح اللولائي لا ينتفي حتى لو حكمنا بالفساد الفعلي. يعني الشيء حتى لو كان متصفا بالفساد الفعلي فيمكن أن يتصف بالصحة اللولائية، ماكو تضاد بيناتهم. ومن هنا يعني وهكذا كاللازم الثاني قلنا لا يرد، هكذا اللازم الأول أيضا لا يرد. ومن هنا انقدح أن حصول الحنث إنما يكون لأجل الصحة لولا تعلقه، يعني لولا تعلق النذر. هاي لولا يعني شريد يقول الصحة اللولائية. شريد يقول لك الشيخ الأخون هنا يريد أن يقول أن الحنث يحصل أو لا يحصل. إذا نذر أن لا يصلي في الحمام ثم قام وصلى يحصل الحنث أو لا يحصل؟ يحصل الحنث. لماذا؟ لأن ما نذره هو أن لا يصلي صلاة صحيحة لولا النذر، وما أتى به وإن كان صلاة فاسدة بالفعل لكنه صلاة صحيحة لولا النذر. فالحنث ليس من جهة الصحة الفعلية، إذ لا توجد صحة فعلية بل يوجد فساد فعلي، وإنما الحنث جاء عن طريق الصحة اللولائية. هو نذر أن يترك الصحة اللولائية وقد جاء بعمل صحيح لولا النذر. لذلك يقول ومن هنا انقدح، يعني من تفسيرنا للصحة بالصحة اللولائية اتضح أن حصول الحنث وتحقق الحنث من يا جهة إنما يكون الحنث لأجل الصحة اللولائية، لأجل الصحة لولا تعلق النذر. إذا تعلق النذر بالصحيح يكون الناذر حانثا أو ليس حانثا؟
يقول إن فسرنا الصحة بالصحة اللولائية فما أتى به مصداق للصحة اللولائية فيكون حانثا، وليس كما قالوا في الدليل الخامس لا يكون حانثا، لا يكون حانثا ويكون الكلام مطابقا للإجماع. نعم الإشكال متى يرد؟ إذا فسرنا الصحة بالصحة الفعل. نعم لو فرض تعلق من النذر بترك الصلاة المطلوبة بالفعل، يعني شنو المطلوب بالفعل؟ يعني الصحيحة بالفعل. نعم لو فرض تعلق النذر بترك الصلاة في الحمام المتصفة بالصحة بالفعل لكان الإشكال واردا. لماذا يكون الإشكال واردا؟ لأن متعلق النذر ما هو ترك الصلاة الصحيحة بالفعل، والصلاة التي أتى بها ليست صحيحة بالفعل فلم يخالف النذر فلا يكون حانثا، بينما أنه بالإجماع هو حانث. لذلك يقول نعم لو فرض تعلق النذر بترك الصلاة المطلوبة بالفعل أي الصحيحة بالفعل لكان منع حصول الحنث بفعلها، بفعل هذه الصلاة وهي في الحمام، بفعلها لا يكون حانثا، لأن هذه الصلاة ستقع فاسدة وهو نذر أن لا يصلي صلاة صحيح فلا يقع الحنث، لكان منع حصول الحنث بفعل هذه الصلاة بمكان من الإمكان. هاي خبر كان اسم كان ما هو؟ منع حصول الحنث بفعلها، هذا اسم كان خبر، لكان هذا المنع بمكان من الإمكان. ماكو داعي لهذا التعقيد، قول لكان ممكنة بمكان من الإمكان، يعني لكان ممكنة، يعني لكان الإشكال واردا لا يكون حانثا. هذا إذا فسرناه بالصحة الفعلية، ولكن الصحيح أن نفسره بالصحة اللولائية. طبعا الآخوند الخراساني قدس سره في حاشية له على الكفاية قال هذا الإشكال غير وارد من أساسه، لأن النذر لا يتحقق هنا من أساسه، وذلك لأن النذر لا بد أن يتعلق بأمر مقدور. النذر ووجوب الوفاء بالنذر لا بد أن يتعلق بأمر مقدور، والصلاة الصحيحة في الحمام بعد النذر مقدورة للمكلف أو غير مقدور؟ غير مقدورة للمكلف أن يصلي صلاة صحيحة في الحمام بعد نذره. وإذا كانت الصلاة في الحمام غير مقدورة للمكلف فنذره باطل من أساسه، وإذا كان النذر باطلا من أساسه فلا يأتي الكلام هل هو حانث أو ليس حانثا، يلزم من فرض وجوده عدمه أو لا يلزم ذلك. هذا كله متفرع على صحة أصل النذر، بينما النذر من أساسه فاسد وباطل لأنه تعلق بأمر غير مقدور، فهذا الدليل الخامس باطل من أساسه. والنتيجة ذكرنا لحد الآن
5 أدلة على القول بالأعم، وناقشناها جميعا وأبطلناها جميعا، فلذلك لا يمكن أن نقول بالأعم. أما القول بالصحيح فقد ذكرنا له 4 أدلة، تبين أن الدليل الأول صحيح وتام، الدليل الثاني صحيح وتام، أما الدليل الثالث فقد ناقشنا في بعض تفاصيله، والدليل الرابع قد أبطلناه، لكن إبطالنا للدليل الرابع ومناقشتنا في الدليل الثالث لا يمنع من تمسكنا بالدليل الأول والدليل الثاني، والنتيجة نحن من القائلين بالوضع للصحيح اعتمادا على الدليل الأول والدليل الثاني. ثم في نهاية المطلب والبحث عن الصحيح والأعم يتعرض المصنف قدس سره إلى مجموعة من الأمور، يتعرض إلى 3 أمور. الأمر الأول والثاني يتعلق بالمعاملات، والأمر الثالث يتعلق بالعبادات. فنقول: قلنا في بداية بحث الصحيح والأعم إن كلامنا تارة يقع عن وضع ألفاظ العبادات كالصلاة والصوم، وتارة ثانية يقع عن وضع ألفاظ المعاملات كالبيع والإجارة. إلى حد الآن كان كلامنا في ألفاظ العبادات، الآن ننتقل إلى البحث عن وضع ألفاظ المعاملات، ولذلك نقول الأمر الأول من الأمور ال3 يتكفل البحث عن ذلك. أين تساءل؟ ألفاظ المعاملات بالمعنى الأعم، المراد من المعاملات بالمعنى الأعم أي ما يشمل العقود والإيقاعات. ألفاظ العقود وألفاظ الإيقاعات كالبيع والشراء والإجارة أو الطلاق والعتق، هذه الألفاظ هل هي موضوعة للصحيح أم موضوعة للأعم؟ والسؤال المهم هنا: هل هذا البحث يبحث عن الصحيح والأعم والاختلاف الحاصل في الصحيح والأعم له معنى؟ هذا البحث له معنى في المعاملات أو ليس له معنى؟ هل هو وارد في المعاملات أو ليس واردا في المعاملات؟ الجواب: في المعاملات لدينا أمران، لدينا أسباب ولدينا مسببات. في البيع مثلا لدينا سبب وهو العقد، أي الإيجاب والقبول، فالإنشاء وهو الإيجاب والقبول هو سبب لحصول الملكية. فالعقود والإنشاءات أي الإيجاب والقبول هذه أسباب. أما المسببات فهي
الأمور والآثار والنتائج المترتبة على تلك الأسباب. مثلا ماذا يترتب على إنشاء البيع؟ حصول الملكية والنقل والانتقال. فالملكية والنقل والانتقال هي مسبب، ونفس العقد والإنشاء هو سبب. وهكذا في النكاح مثلا، زوجتك نفسي قبلته، هذا سبب. حصول العلاقة الزوجية مسبب. وقد وقع الكلام بين الفقهاء في أن ألفاظ المعاملات موضوعة للأسباب أم هي موضوعة للمسببات. وهذا ما تعرض إليه الشيخ الأنصاري قدس سره في بداية كتاب البيع، في تعريف البيع. البيع ما هو؟ ما هي حقيقة البيع؟ هل هي السبب أم هي المسبب؟ الجواب يظهر من تعريفاتهم كلا الأمرين. فمثلا بعضهم عرف البيع بأنه إنشاء تمليك عين بعوض، وهذا معنى أن البيع للسبب أم المسبب؟ هذا للسبب، إنشاء تمليك عين بالعوض. الإنشاء سبب وليس مسبب. أو هناك من عرف البيع قال هو الإيجاب والقبول الذي يترتب عليه كذا وكذا. هذا تعريف علم للسبب. بينما بعضهم عرف البيع بقوله هو الأثر الحاصل من الإتيان بالإيجاب والقبول. فعرف البيع بما؟ بالأثر الحاصل وهو المسبب. إذن بعضهم عرف البيع بالسبب وهو الإنشاء والإيجاب والقبول، وبعضهم عرف البيع بالمسبب وهو الملكية أو العلقة أو النقل والانتقال أو الأثار. هاي مقدمة. بعد أن بينا هذه المقدمة نقول إن قلنا بأن ألفاظ المعاملات موضوعة للدلالة على المسببات كالملكية والزوجية وغير ذلك، إذا قلنا هي موضوعة علما للمسببات فلا معنى للبحث عن وضعها للصحيح أو الأعم. هذا البحث يكون لا أساس له. لماذا؟ وذلك لأن المسببات كالملكية والزوجية هي بسائط وليست أمورا مركبة. الملكية أمر بسيط، الزوجية أمر بسيط، والأمر البسيط يتصف بالوجود والعدم. إن وجدت علته التامة وجد، إن انتفت علته التامة انعدم. ولا يمكن أن يتصف بالصحة والفساد، أي لا يمكن أن يوجد ولكنه يتصف
بالفساد والبطلان لفقدانه جزءا أو شرطا. هذا إنما يكون في الأمر مركب من أجزاء وشرائط، بينما الملكية كعنوان هي عنوان بسيط. الملكية إما موجودة وإما معدومة، ولا يمكن أن نقول الملكية موجودة لكنها ناقصة، هذا لا معنى له. إذا كانت ألفاظ المعاملات موضوعة للمسببات فلا معنى للبحث عن الصحيح أو الأعم. لماذا؟ لأن المسببات أمور بسيطة وليست مركبة، ولذلك هي لا تتصف بالصحة والفساد، وإنما هي تتصف بالوجود والعدم. الصحة والفساد إنما تكون في فقد الجزء والشرط، والأمر البسيط غير متكون من أجزاء وشرائط. إذن لا معنى لهذا البحث على القول بالمسببات. أما إذا قلنا بأنها موضوعة للأسباب، أي لنفس العقد، لنفس الإيجاب والقبول، نقول الجواز أسباب العقود هي بسيطة أم مركبة؟ مركبة من إيجاب وقبول وموالاة وتنجيز، أن يكونا مالكين، أن يكونا مأذونين، كلها شروط وأجزاء للعقد. فالسبب مركب من إيجاب وقبول وغيرها من الأجزاء والشروط. فإن كان واجدا لجميعها يسمى صحيحا، وإن كان فاقدا لبعضها يسمى فاسدا، فيتصف بالصحة والفساد. إذن أسباب المعاملات تتصف بالصحة والفساد، تتصف بالكمال والنقص. ومن هنا يكون البحث معقولا. يمكن أن نقول عقد البيع كسبب موضوع للصحيح، أي العقد التام الكامل المتوفر على الأجزاء والشرائط، أو لا هو موضوع للأعم من الكامل والفاقد لبعض الأجزاء والشرائط. هذا البحث يكون وجيها وله معنى. إذن محل بحثنا عن الصحيح والأعم في المعاملات إنما يكون إذا فسرنا المعاملات بالأسباب، وإلا لو فسرناها بالمسببات فلا معنى لهذا البحث. قال بقي أمور. الأول أن أسامي المعاملات إن كانت موضوعة للمسببات فلا مجال للنزاع في كونها موضوعة للصحيحة أو للأعم. لماذا؟ لأنها بسيطة، والبسيطة لا تتصف بالكمال والنقصان والصحة والفساد، وإنما تتصف بالوجود والعدم. لذلك قال لعدم، أي لعدم تعليل لقوله لا مجال للنزاع. لا مجال للنزاع لماذا؟ لعدم اتصافها، اتصاف من المسببات بهما بالصحة والفساد، كما لا يخفى لأنها أمور بسيطة، بل تتصف بالوجود تارة. متى؟ إذا كانت علتها تامة. إذا وجدت العلة التامة فلا بد أن يوجد المعلول. يوجد ماذا؟ يوجد، لأنه يوجد ناقصا، لا معنى لوجوده ناقصا. زين. وبالعدم أخرى، إذا كانت العلة التامة غير موجودة فهذا المسبب ليس موجودا، فهو إما يكون موجودا وإما أن يكون
معدوما. أما موجود لكنه شنو ناقص، هذا لا معنى له. وأما إن كانت موضوعة للأسباب فللنزاع فيه مجال، فيه يعني في الوضع للصحيح أو لا مجال. لماذا؟ وذلك لأن الأسباب وهي العقود مركبة، وإذا كانت مركبة فالصحيح منها هو التام الواجد للأجزاء والشرائط، والفاسد منها ما ينقص بعض الأجزاء والشرائط. فبحثنا بناء على الوضع للأسباب وليس الوضع للمسببات. إذن ألفاظ المعاملات هل هي موضوعة للصحيح أو موضوعة للأعم؟ طبعا بناء على الوضع للأسباب للمسببات. يقول الشيخ الأخون قدس سره: لا يبعد أن ألفاظ المعاملات كألفاظ العبادات، كما أن ألفاظ العبادات موضوعة للصحيح، هكذا ألفاظ المعاملات موضوعة للصحيح، لكن مع فرق بينهما. ألفاظ العبادات موضوعة للصحيح الشرعي، أما ألفاظ المعاملات موضوعة للصحيح الشرعي والعرفي. لماذا؟ لأن المشهور قالوا ألفاظ العبادات هي حقائق مخترعة من قبل الشارع، ولم تكن أمورا قديمة عند العرف، ولذلك الصحيح من العبادة يا صحيح هو الصحيح الشرعي. أما المعاملات فهي أمور مستحدثة من الشارع أم هي أمور قديمة؟ هي أمور قديمة. البيع والإجارة والطلاق والعتق أمور قديمة لم يخترعها الشارع، لذلك نقول الصحيح منها يا صحيح الصحيح الشرعي والعرفي. إن قلت المعاملات يختلف فيها الشارع مع العرف. مثلا العرف يقولون الربا بيع صحيح، الشارع ماذا يقول؟ بيع باطل. العرف يقولون بيع المميز صحيح، الشارع يقول بيع المميز غير صحيح لأنه يشترط البلوغ. إذن ألا يمكن أن نجعل اختلاف الشارع مع العرف في بعض شرائط البيع، ألا يمكن أن نجعله دليلا على الاختلاف في الماهية؟ يعني ماهية البيع عند الشارع تختلف عن ماهية البيع عند العرف، فتكون ماهية البيع عند الشارع ماهية جديدة وليس هو نفس الموجود عند العرف. أي يمكن أن نقول ذلك؟ الجواب كلا. الاختلاف في هذه الشروط إنما هو اختلاف في المصداق، لحقيقة واحدة. العرف يرى أن بيع الربا هو مصداق من مصادق البيع الصحيح، نحن ماذا نرى؟ الشارع ماذا يرى أن البيع أو الربا ليس مصداقا من مصادق البيع المحلل. بيع الصبي المميز العرف يراه مصداقا من مصادق البيع، الشارع لا يراه مصداقا من مصادق البيع. إذن الاختلاف وقع في المفهوم أم وقع في المصداق؟ وقع في المصداق، وهذا لا يلزم منه الاختلاف في المفهوم. قال لكنه لا يبعد دعوى كونها، يعني كون ألفاظ المعاملات طبعا على مبنى الوضع للأسباب، كونها موضوعة للصحيحة أيضا، يعني شنو أيضا؟ كما في العبادات. وأن الموضوع له في المعاملات هو العقد المؤثر. يعني شنو العقد المؤثر؟ يعني العقد الصحيح، العقد المؤثر لأثر كذا. لكن المؤثر عند الشارع لو الشارع والعرف شرعا وعرفا. هاي نقطة الفرق بين العبادات والمعاملات. العبادات الصحيح شرعا، أما المعاملات شرعا وعرفا. إن قلت
الشارع يختلف مع العرف في كثير من الشرائط؟ الجواب: والاختلاف بين الشرع والعرف فيما يعتبر في تأثير العقد. الشارع يشترط البلوغ، العرف لا يشترط البلوغ مثلا. هذا الاختلاف لا يوجب خبر، والاختلاف مبتدئ. الاختلاف بين الشرع والعرف لا يوجب الاختلاف بينهما، يعني بين الشرع والعرف في المعنى والماهية، وإنما الاختلاف في المصداق. بل الاختلاف أي عطف على قوله يوجب. هو قال لا يوجب الاختلاف بين الشارع والعرف في المعنى، بل يوجب الاختلاف في المحققات والمصادر. يعني الاختلاف بيناتهم وين صار؟ في المحققات والمصادق، المحققات الخارجية. وهذا لا يلزم منه الاختلاف في الحقيقة والماهية، بل هما متفقان على الحقيقة، بل يوجب الاختلاف في المحققات والمصادق. زين، إذا اختلفوا في المحققات والمصادق، شنو معنى الاختلاف في المحققات والمصادق؟ ولو الوقت انتهى نكمل فقط العبارة. معناه شنو؟ معناه أن العرف يرى هذا مصداق للبيع، الشارع يقول خطأ، هذا ليس مصداقا للبيع. لذلك يقول: ويوجب تخطئة الشرع العرف في تخيل كون العقد بدون ما اعتبره الشارع في تأثيره كالبلوغ. ماذا كونه محققا لما هو المؤثر. أعيد لك العبارة: وتخطئة الشرع العرف في تخيل. من هو المتخيل؟ العرف. ماذا تخيل؟ تخيل كون العقد، يا عقد الفاقد لبعض الشروط التي أخذها الشارع كالبلوغ، كون العقد الفاقد لما اعتبره الشارع في تأثير العقد. تخيلوا كون هذا العقد محققا لما هو المؤثر، يعني مصداقا للعقد المؤثر، مصداقا للعقد الصحيح. الشارع يقول: لا، هذا تخيل باطل كما لا يخفى. فهم لعله إشارة إلى أن الاختلاف في المصداق إنما يكون في حالة كون المفهوم والماهية واضحة متعينة لا غبار عليها. بينما في البيع بعد كثرة التعريفات التي ذكرها اللغويون وذكرها الفقهاء، فمفهوم البيع يكون مفهوما غائما، فالاختلاف في المصداق كاشف عن الاختلاف في أصل المفهوم. فحقيقة البيع عند الشارع تختلف من أساسها عن حقيقة البيع عند العرف، والنتيجة حقيقة البيع تكون كالعبادات، أمور مخترعة من قبل الشارع. والحمد لله رب العالمين، وصلى الله على محمد وآله الطاهرين. العشر دقائق